ما بلاصتي كل مرة نبدل او نوع، كنتبع la mode تماشيا مع السوق او la mode. ما مسلكنيش او ما مقنعنيش واحد sac واحد او دوك التصادم اللي كيخرجوا كانني ساغني على الاوبرا. نضحكوا شويه، وعلاش لا؟ كانني ساغني على الاوبرا. هادو راهم وريتهم قدام، راني جيت l'essentiel ديال دركي اللي شريتو دركي غادي نوريه لكم. هذا شريتو دركي high class جديد، هذا high class يقلعوا له بعدا هذا السلوفان. هادو شريتهم هاد المره، ماشي هاد المره، راه قدام راه باقيين ديال la mode. نبغي نبدل كنزيد عاود شي اشكال اخرين. انا قلت حاجة راه ما مسلكانيش او جوج، كنبغي الالوان بزاف متناسقه ونبغي كل شكل وكيفاش la mode. قلت كانني ساغني على الاوبرا. هذا زين، هذا زين، كانني ساغني على الاوبرا. هذا des designs. لو كان لي سلطان لعشت لواحد منهما وتركت قلبي في هواه يتعذب ويطرب ويرنن. كأنني في على الأوبرا. قلتها وشوف الشكل ديالو كيتشد هكا قصير أو اللي بغا يديرو طويل على حسب. إداري 100% عملي. ودورني وريتهم داك المرة اللي بالنسبة اللي راهم متبعين، بالنسبة اللي راهم شايفين الأشكال أو وريتهم داك المرة. عندي ال rouge، ال rose، ال rose عاود كيكون عنده إقبال. الا قلت لي بغا يشدهم هكا يشدهم. المهم الأشكال يا سلام، هادو كاع ديال la mode، كاع ديال la mode. كيمشي عاود مع الهندام يكون تناسق، كيلعبوا على التناسق او الالوان او كيعطي واحد الجمالية. اليوم السيكان نقصر ولا تشدو à la mode هكا، مبقاوش على الكتف بحال داك الوقت، ياك قليل فالقليل، قليل فالقليل. هذا عاود قصير عملي، هذا شفناه داك المرة، هذا شفناه. هذا عاود ديال كيما نقولوا صيفي، صيفي صيفي. الله غادي ندخلو هاد البرا هادو. هادو عندي عاوده في الصندال ديالو شانيل، كاين واحد النوع كيف لي مريض شي حاجة بحال هكا، صندال وفي sac. هادو خرجوا هاد المرة، عندي الصندالات ديالهم خرجوا هاد المرة، راني ديتو عليه. يقول يا ليل يا عين، يقول يا ليل يا عين. هذا نقلعو نبغيه انا خفيف. قلت هذا عملي. نبقى شي مرة عاودنا نشوف البوتيك، نديرو شي جولة خفيفة في التصوير ديال السيكا على حسب، على حسب. هذا ديال ايطاليانو ميلانو، هذا شفناهم قبل. برادا، برادا. عاصمة السكاني في الأكاديمي. نلقاو لها شي مصطلح كما يكون متناسق. سأخلق عاصمة السكاني. هذا عاود اللي بغا يشدو هكا باليد قصير، هذا ما فيهش الحزام هكا يتمشى، اللي يتمشاو مع دوك les vestes، les vestes اداريين. كنزيدو شي اشكال اخرين. هذا قلت انا نبغي دائما التجديد، كنبغي التجديد دائما في الهندام وفي كلشي وفي الماكلة وفي كلشي، في كلشي. ما كان تجديد ما كاين والو، ما كاين معنى. هادو. هادوك les sacs à dos حتى هما راهم خرجوا مده، ولكن راهم عاد à la mode. هادوك كانوا عندي تنديرو نجيب، كيتمشاو في الرحلات، يتمشاو sac à dos قصار خفاف زينين هادوك، او غير الرحلات هكا شي تصوير خفيف. كل حاجة وعندها le goût ديالها، الطعم ديالها او المذاق. ها فيها الجيوب. هادو فيهم الالوان، خرجوا في بني، في شي multicolore، وفيهم هذا وفيهم ال noir. انا ال noir ما نبغيش بزاف، نبغيه ديت هذا bleu ciel، او هذا عجبني انا، اختاريت ال sac وعجبني تيلا لا لا يا عيني. لو كان لي صوتان لكنت سأطربكما أو أطربكم، لعشت لواحد منهما وتركت صوتي يترنم ويطرب. لو كان لي قلبان لعشت واحد منهما وتركت قلبي في هوى يتعذب. ايه رأيكم؟ ايه رأيكم؟